السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونومست في الفيديو الجديد، فيديو الإبيزود رقم 3 في الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون نورمال 2019 ديال البروف الوطني عبد الكبير الخاص بكلية الاقتصاد ابن زور أكادير. دونك على بركة الله غنخدمو ليكزيرسيس نيميرو 2. ديجا خدمنا ليكزيرسيس نيميرو 1 وجبنا لي كيسيون ديالو. ليكزيرسيس نيميرو 2 ديال لافيكتاسيون دي بينيفيس. دونك عندنا لو كابيتال سوسيال 900 درهم، في 4500 ديال الاكسيون 200 درهم، كومبوزي 2500 اون ناتير و لو ريست اون نيميرو. دونك عندنا عندنا كابيتال سوسيال كيساوي 900 ألف درهم. دونك عندنا لا فالور نومينال دو لاكسيون 200 درهم. Le capital social, nombre d'actions يساوي 4500 أكسيون، فيهم 2500 en nature، يعني بقات 2000 en numéraire. دابا هاد 2000 en numéraire il est libéré comme suit. La moitié des actions de numéraire appartient aux actionnaires prioritaires. Le troisième quart de ce capital est libéré de 1,6N. Voici un extrait de bilan. Donc, on a des actionnaires prioritaires. Il y a واحد بالنسبة لهاد les actions يعني 1000 غادي يكون هذا 1000 أكسيون، عفوا 1000 أكسيون ديال بريوريتير و 1000 اخرى ديال الناس اللي هما عندهم اوردينير كيتسموا عاديين، هادو بريوريتير يعني عندهم اولويه، كيكون عندهم واحد لوطو زايد بريوريتير. دونك بالنسبه للليبراسيون اللي كانت في la constitution, le troisième quart du capital est libéré le 1,6N. يعني أن واحد 3/4 تليبيرات في la constitution، وبقات لنا 3/4 ني با تليبيرات معطلة، تليبيرات في سميتو تليبيرات في داك العام اللي ديال الغيزيرطا. داكوغ غناخدوها بعين الاعتبار. دونك غنبداو طابلو دو ريبارتيسيون دي بينيفيس. دونك عندنا الريزلتا نت ولا البينيفيس نت 159300. دونك ريزلتا نت شوف واش عندنا السولد غوبوغ نوفو سولد ديبيتور، ها هو خاصو يتنقص، ناقص اللي هو 5300 باش يعطينا لو بينيفيس ا ريبارتير. لو بينيفيس ا ريبارتير هو 155300 ناقص 5300، دونك يعطينا 454000. غنحسبو كنقصو الغيزيرف ليغال. الريزيرف ليغال كناخدو 154000 كنضربوها في لوطو ديال 5%، كتعطينا 7700. دابا هاد 7700 خاصني ضروري ندير واحد لا كومباريزون، يعني كنشد لو كيميل ديال الريزيرف ليغال اللي عطاونا في ليكستري ديال البيلون هو 80000. دونك كناخدو 80000 كنزيدها هادشي اللي خرج ليا 7700 وكنقارنها مع 10% ديال الكابيتال. الكابيتال هو 900000 يعني 10% ب 900000 هي 90000. كنلاحظوا ان 10% ديال الكابيتال اكبر، دونك يعني غناخدو هادي 7700، يعني ما كاين حتى مشكل. دونك ابري بالنسبه للويداني كيفاش كيخدم،
كيشد هاد لي ريزيرف ليغال كينقص منه لي ريزيرف فاكولتاتيف ولا لي ريزيرف ستاتوتير على حساب. هنا عطينا دي ريزيرف فاكولتاتيف ديال 30,000 درهم، هكا كيخدم الويداني. ريزيرف فاكولتاتيف ديال 30,000 درهم. دونك يعطينا لو بينيفيس à distribuer. Bénéfice à distribuer. Bénéfice à distribuer. Donc les rois نشدو 154,000 ناقص 7,700 ناقص 30,000 دونك 116,300. داكوغ. ابخي شنو كنقصو لي ديفيدوند prioritaires. Les dividendes prioritaires هما الاولين prioritaires. هاد لي ديفيدوند prioritaires هما كا بارتيكولي. قلنا بان المونطون ديال لي زاكسيون نومبر دي زاكسيون prioritaires هو 100,000 اكسيون. علاش 1000 اكسيون؟ لان لي زابور نيمير اللي عندنا فيهم 2000. هو قال لك بان الا قريتو سميتو قال لك بان donc la moitié des actions en numéraire appartient aux actionnaires prioritaires. يعني 1000. donc كناخدو 1000 اكسيون كنضربوها في لا فالور نومينال دو لاكسيون اللي هي 200 درهم وكنضربوها في لا بار لي تليبيرا. وكتلاحظوا بان قال لك لو troisième quart de capital est libéré au 1/6n. le troisième quart يعني افون ان شحال من باغ تليبيرا نص. افون ان تليبيرا نص. ديما هذاك النص هذاك لا باغ لي تليبيرا افون لاني فاش درنا لا ريبارتيسيون دي بينيفيس. يعني دابا نورمالمون باش تفهموا مزيان حنا عندنا الريزلتا ديال ان ياك. دونك دابا هاد الكابيتال سوسيال ولا لابور اون نيميرير دونك واحد هذا تليفيرا افون ان وواحد على 4 هذا ديرون ان. اما واحد على 4 هذا مازال. دونك يعني دابا اللي غنخدموا عليه بروغادا تومبوري هو هذا. اما هذا ديريكتومون كنضربو في لوطو يعني واحد على جوج. هذا اللي هو افون ان هذاك ديريكتومون كنضربو في لوطو يعني نديرو واحد على جوج. يعني النص ديال هاد لي هذا غنضربوه في واحد على جوج ونضربوه في لوطو ديال لي ديفيدون بريوريتير هو 7.5% ونحسبو. دونك غتخرج لينا هي المهم هادي غتخرج لنا فيها 7,500. فهمتوا؟ حيت نص تليبيرا افون لو ريزلتا. عندنا واحد 1000 اخرى عندنا واحد انكار. هذا تليبيرا ديرون نفس القضيه غير دابا كنخدموا لي بروغادا طومبوري الشهره وكنقسموا على 12 كنشوفوا شحال من الشهر اللي دوز عندنا في داك العام. هو تليبيرا في شهر 6 يعني كنحسبوا من شهر 6 حتى لاخر العام. دونك 7 شهور يعني خصنا نديرو 7 شهور بحال الشكل ديال لي زامورتيسمون. دونك غتخرج لنا 2187.5. دونك لا سوم ديال هادو هو لي ديفيدون بريوريتير اللي هو 9,687.5. ابخي غنقصو لي زانتيغي ستاتوتير ولا لي بروميير ديفيدون هادو اوردينير انتيغي ستاتوتير. انتيغي ستاتوتير كناخدو واحد لا بارتي ديال لي زابور اون ناتور. عندكم نساوها لي زابور اون ناتور عندنا 2500 في الفالور نومينال. زابور اون ناتور توتالمون ليبيري ولوطو ديال هادو 6% حيت عاطينا لوطو ديال لي زانتيغي ستاتوتير هو 6%. اما لي بريوريتير 7.5%. دونك 6% نحسبوها غتخرج لينا 30,000. ابخي عندنا 1000 اكسيون اون نيميرير. علاش؟ لان 2000 اكسيون اون نيميرير قلنا نص بريوريتير ونص اوردينير نضربو في 200 نفس الطريقه النص تليبيرا افون ليكزيرسيس ونضربو في 6% ديريكتومون حيت ما فيش بروغادا طومبوري غتخرج لنا 6000. وعندنا 1 في 200
في 1 على 2 في 6%، ولكن في 1 على 4 عفوا، حيت 4 نفس الطريقة اللي درنا، وغنضربو في 7 على 12 بحال نفس الطريقة، حيت دوزنا غير 7 شهور. دونك 1750. دونك نحسبو لي زانتيغي ستاتوتير، اخرج لنا 37750. هادو هما لي زانتيغي ستاتوتير. ونحسبو السولد اللي غيبقى لينا. السولد هو هادو راه كيتنقصو، يعني غنشدو bénéfices distribués، نقصو منو ديفيدوند بروغيتير، ونقصو من لي زانتيغي ستاتوتير، غيبقى لينا 86868.5. دونك داكور. ابخي غنقصو لي سيبر ديفيدوند. سيبر ديفيدوند نورمالمون هنا ما عطانيش سيبر ديفيدوند يونيتير، ولكن قالك سور سولد اللي بقى un super dividende aux actionnaires en arrondissant en dirham inférieur. يعني كي غنديرو غنشدو السولد اللي بقى لينا، ديما الا قال لكم هاد هكا سير نشدو 860862.5، نقسمو على النومبر دي زاكسيون توتال اللي هو 4500، غيعطيني 15.3. دونك قالك هو دان درهم اروندي دان درهم انفيريور، يعني ان السيبر ديفيدونت يونيتير هو 15. هاد 0.3 نبغي ناخدوه، يعني السيبر ديفيدونت يونيتير هو 15، يعني نشدو النومبر دي زاكسيون 4500 نضربوه في 15 تعطينا 67500. دونك هذا هو السيبر ديفيدونت. ديما الا قال لكم بحال هكا، قالك ان السيبر ديفيدونت اي كالكولي سور لو سولد باغ un dirham inférieur arrondi un dirham inférieur. إلا قال لكم un dirham inférieur تحيدوا الفاصلة كتشدوها على هذاك الصحيح الطبيعي وكتضربوا في النومبر دي زاكسيون. أما إلا قال لكم supérieur ديروا 16، هنا قال لك inférieur هو 67500. وداك الصوت اللي بقى غيبقى ليا لو روبور à nouveau اللي هو روبور à nouveau solde créditeur. اللي هو 1362.5. دونك غنجيو نجاوبو على لي كيستيون اللي عندنا. كيستيون قالك لو بينيفيس ديستريبيابل، لو بينيفيس ديستريبيابل ولا لو بينيفيس ا ديستريبيي هو ديستريبيابل 116300. ها هو لقينا فيه 116300. الجواب الصحيح هو السي. دونك لقينا فيه 116600. الجواب هو السي. كيستيون 17. كيستيون 18 لو توتال دي ديفيدوند بريوريتير. توتال ديال لي ديفيدوند بريوريتير لقينا فيهم 9687.5. 9687.5 هي ا 687.5. لي زاكسيونير اوردينير سون ريمينيري، يعني توتال ديال لي زانتيغي ستاتوتير 37750. 37750. دونك الجواب هو بي. لو سوبر ديفيدوند اي لو سوبر ديفيدوند توتال شحال لقينا فيه؟ لقينا فيه سوبر ديفيدوند توتال 67500. 67500 ما كايناش، كاين غير 66000. دونك خطا. لو روبور ا نوفو شحال لقينا فيه؟ روبور ا نوفو الاخير 1362.5. هي 1362.5. لو ديفيدوند جلوبال بروت، لو ديفيدوند جلوبال بروت هو نجمعو لي زانتيغي ستاتوتير مع لي ديفيدوند بريوريتير مع السوبر ديفيدوند، نجمعهم كلهم ونشوفو نجمعوهم. هذا المونطون ديال الديفيدوند بريوريتير غنجمعو لي زانتيغي ستاتوتير ونزيد ليه لي سوبر ديفيدوند نجمعهم كلهم، يعني ديفيدوند جلوبال هو ديفيدوند بريوريتير زائد انتيري ستاتوتير زائد سوبر ديفيدوند، نجمعوهم ويخرج لينا 67500 زائد 37750 زائد 9687.5 يخرج لنا 114937.5. ها هو الريبونس ا، هذا هو الجواب الصحيح. دونك دابا ساليت الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان، نتمنى انكم استفدتم منه. ان شاء الله نحاول ان نزيد لكم شي اكزامان اخرى ديال الوداني. الى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى. السلام عليكم.